روح روح. اسمع، كلوا حولة، كلوا حولة، جيتونا حولة ما تديروش حولة. ما كانش لنا نخسر حضارات، ما كانش لنا نخسر، ما كانش لنا نخسر، مش مليح. ما كانش لنا نخسر، ما كانش لنا نخسر. يا صبرة هكا الصوت معاهم. ما تجيبوش معاهم، ما عادش تقولوا لنا، ما عادش تقولوا لنا، بالميين ما كانش يخسر يا عزيز. لا لا، جينا نتيجة. انا في الدولة بتاعنا، الدولة بتاعنا هذه سعود، احنا اولادها ورانا في وسط، هذه هي امنا، احنا امنا هي هذه، رانا في وسط امنا احنا. لا لا لا، هذه هي صح. يا اخي عندنا شحال من التي هي ما بقيتوش حولة العكس هذه اللي شي ما كانش يخسر. انا ما نخاف، احنا انتهينا، موت ولا. حبيت. ما نتخاف. أنا متأكد باللي انتوما احنا كنا قطع راسك حرق راسك هكذا. انا نهضر معاك، انا نهضر معاك. يا محمد نهضر معاك. اذكر منه روحوا من هناك. يبدأ اثنين معاه. عاصمو يعطيكم. ارواح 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 شد ارواح منا شد مع اخوك من هنا. تليفون الجماعة، تليفون الجماعة، تليفون الجماعة. ارواح جماعة، ارواح شد لي في اليد، روح هنا شد يد. اعتصام هنا هكا يحقروا فينا، ضمن حقنا هكا ولينا نتحقروا ولينا نتضربوا، حابين يستعملوا معنا القوة والناس رايحة تنتحر. هما حبوا كيما هكا القوة، جيناهم بالحل السلمي، جيناهم بالحل السلمي، ما خداوش الراي ومدزوا فينا على رسالنا باش يبريزيو فينا، يبريزيونا باش نديروا حوايج فوق الطاقة تاعنا. يحبوا يحطمونا وحنا شباب normalement، حنا ركيزة تاع البلاد مهمشينا في بلادنا وفي وسط الدائرة تاعنا. وعيب كبير مدينة داب الاسود ولادها راهم يعانوا من الفقر، يعانوا من البطالة، واليوم رانا معتصمين على الموقف تاعنا. اليوم الموقف تاعنا هو موقف واحد، حقنا في العمل في هذه الدائرة. تعملوا معنا القوة، علاش رانا ولاد الجزائر، ولاد علام واحد كاع، علاش يديروا معنا؟ منين جينا احنا؟ جينا من الالمان، كي جزائريين احنا يا اخي. الحق عاود شنو يضرب يضرب فينا. الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ريحوا هنا اعتصام هنا. ما يتسوش ما يتسوش. والله نيكو. طيحش. والله ما تجيب. ارواح تعرف سيدي ارواح كتوقف ارواح ارواح. مش خاص. مش خاص خلاص. 8 ايام ولا بلا قصور هنا انا والله 8 ايام. ما درناش مشاكل حضرات. لو دخلت الصباح وهضروا مع شاب دايرة كاين هذا وهذا وهذا جال لهم شاب دايرة. جيبوا لنا طالب، يلا جيبوا طالب، جيبوا طالب. هذا طلب السكرتاريه ماشي بحكم شاب دايرة. صح نهضر مع شاب دايرة مش مع السكرتاريه. السكرتاريه يا اخي دير مانيش حاضر مانيش حاضر. تقصيه يا حضرات، تقصيه يا حضرات، طريقة سلمية يا حضرات. والله يا حضر يعني حضرات صدقني. قعدنا وقفونا طلبوا بلايص يدوهم هما وحنا قاعدين هنا ما كان كل يوم نشوفوا في التوظيف، طلعوا انا ولاد الحاسي كل شيء لحقنا حتى من الادارة، نص ادارة نص لحقنا. الناس راكبين الطيارة يا انا عندي 5 سنين ما خدمتش 26 سنة انا واش نقعد ندير؟ لا انا حضريات طوبة باش نبني داري ما عنديش. انا حضريات وتهربوا مع طريقتك وتهربوا مع البوليس وتساعدوا مع البوليس وخلي البوليس ياخذوا معاك معاك. كشاولنا في ولد احنا هلا كشدنا فيها. هاي وين بالعاني باش نجيو حنا بطريقة فوضوية ونعرفوا حنا نحل العاب يلا انا هاك تشوف انا قاعدين ماناش رايحين مانا رايحين نديروا حتى حاجة. هما كمسؤولين حقنا برك كل الاحترامات اللي هما كمسؤولين حضارات يتحملوا مسؤولية تاعهم. حنا هلا عطونا نتيجة. انا واحدة تلك عطونا نتيجة. انا بالسلسلة كنت ضربت عليها ضربت معاها من تحت. انت يحسبوا فيا انا دوك راح ندي بلاصتي وحدي. حتى انا شافوا الحقيقة. مانيش راح يمثلوا لي بلاصتي. انا نتيجة وروحوا تعتصموا في دايرتكم، احنا ما نديرش لكم حل، احنا نديروا حل. لا يعني كما هكا. احنا اولاد ورقله وعندي la carte بورقله نخدم هنا ونموت هنا. والله انا زيد هنا يا جماعة. والسياسة حسيم سعود لا واحد عرفونا كاع ولاد المنطقة. كل شيء يروح. ناس من برا ماشي والله بارتينا والله جينا والله والله غير جينا الخبار من الشركة انا ولاد الحاج الادارة تاع ماشي كيفاش تكريك. والله هذا زيد هنا انا من حياتي هذا زيد. هذا القانون هذا ما سبع بلايص تاع الوناسبي الاخرين داو منهم داو منهم زوج. كل واحد انا كبير فيش عند الحيط من 2003 اللي دير كذا دير كذا. ما درنا والو. هذا هي عاود. تم برا نحن فرادي شنو يقول الدنيا الشركة الفلانية فرادي. اسمع. والله انت اسلام والله ما كانش عنده. والله قادرين يديروا لنا حل في 24 ساعة، يديروا لنا حل كاع كيما رانا. 700 شركة poste في كل شركة شوف دار. قادرين في 24 ساعة يديروا لنا حل يوميا، توظيف يومي. ما كانش 200 في الدار، ما كانش، ما ناس لاحقين. والله دخلنا والله بزاف دخلنا 200 في الحساب. مشاكل لا والو. 700 شركة. انا شو الصلاة.